الخادي صلى عليه العادي قلما على المذلة قلما على المكلا مثل النبي الخادي صلى عليه الخادي صلى عليه العادي قالوا لما رأينا وليس أحد فينا مثل النبي يكينا قد فاقهم مكانا قد فاقهم مكانا قالوا لما رأينا وليس أحد فينا مثل النبي يكينا قد فاقهم مكانا قد فاقهم مكانا سخلت ولكن جهلي ما سبقهن حليلي فما مراد سعلي دخني وذاك شعلي دخني وذاك شعلي المن على المذلة المن على المكلا مثل النبي الخادي صلى عليه الخادي صلى عليه العادي.